اذا انت noob ولا لا. هذا شوف رح اربح. جبت 3 kill، ما راح تربح. المنطقة تجيب كلات وضرب loot. بعد ما يدخل. نعم. يدخل. الأرنب. ايه البنت. حاول انزل عن انا انزل اخذ سلاح تغسيل بس. ناخذ سلاح. حدا قتل. يا. C'est bon. ما قلت حدا قتل بس قلت صحيح. يعني هالأرنب بدي إياه. في كنزة بتيجي مثل طلوع فوت وابعت لي اياه. في شي هون أول واحد. ادخل انزل انزل انزل. شو صار فوقي؟ في chest حد هذه فوق. اخذ كمان. أنا بوجهك عمر. كمان كمان وقعني. واو مو موت. صرنا نحن بننزل بس اللي بنلعب فيه لما عشان عم بقدر كليب شوي. سنة؟ هذيك season نزلوها. Four؟ Five. اشتريتش انت؟ فيها. خلاص هدا بدي ألعب فيها. احنا صورنا شي فيديو. نضل نيجي بحاول انزل المنطقة فيها جبت اللاعب فيها دبان. خلص مش لازم تقتل، راح اقتل ثلاثة وموت، اطلع بالزاقة. اوف عجقة. ثلاثة. هذا نزل حدي. رح افتح اذا في chest هونيك رح اخدها. في واحد هلا نزل هونيك مرة. في chest. شو يكون IR؟ يا شفتو؟ ما بحب الغدر بس اغدره. كأنه شايفنا. عم بيكسر chest. ما صار. فوق فوق فوق. اللي ورا، رحنا ورا ورا العميق. شوف بدي اعرف وين هذاك. يا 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 اوه. ورا الشجرة. اطلع له. روح ما تهورش. شو يكون معه اثنين. حط ال bomb، اضرب بال bomb. نفوت هون. هون كل شي كمان. خلص. خلي الفرد معه محل مكان. بس وقفت بالغلط. هو هو بين نور. معاش معي material. ما بدي حمار، شو سكرت حالك يعني؟ شو هالاختراع اللي بتخترعه؟ اضهر اضهر، سكرت على حالك يا اهبل. كيف بتلعب انت؟ بدي ارتب اسلحتي. شو ترتب اسلحتك هلا؟ بتروح بتخبى بشي مطرح، مش بتحب تسكر على حالك. في يقتل والله. خلص هدا بدي هلا تيجي قتل ثلاثة. تلتت هلا. تلتت والله، هلا حنزل تلتت. شو طب تعال. مش حيكون فيها كثير عجقة. تمام. أول واحد رح موت بتلتت هلا. انزل تحت الأرض، عرفتها يا؟ هون يكون هيك حاجة. هون بالضبط. شيء. لا لا بلاش على الشجرة مش حرام. ازعل. يا الله كل شيء زعل. في سكار وراك، سكار وراك. لا. عم بياخدوه؟ في pump كمان وراك. بلشوا داير قتل. هو طلع. انا في chest تاني هيك. انا في chest تاني. روح روح شوي شوي. اطلع لي شيء. نربط على البيت اللي فوق. لك بس ارجع اكبس كمان هي ذاتها تبعت سبايدر مان لفوق. كنت بمشي هناك بقى. لا لا اخذوا اخذوا نزار. ليش شوف فيهاش حدا على فكرة، ها؟ مش سامع صوت اقواس ولا. هلا بتلاقيه. هلا. نزلت عنده، خليه يروح يشوفه معانا. ياخذ ال combo حبة لا بس بحثي. حدا عم بوت عليه. ايه. في chest تحت بقدر افتحه. شو الهيئة؟ روح اذا في حدا. بس بعد لك اثنين. اوكي ياخذ كثير خطر. هذا كثير منيح. يا شفته؟ روح روح روح. في حدا حد صار قريب مني. وين عم بقوص؟ بدي اعمر درج حال كيف دمه ستة يا زلمة، والله حرام. طلع sniper هيك بيوقفوا يا زلمة. ما قلت انا قلت تخبيت فكرت؟ تخبى بس مش هيك تخبى. فانا كنت بدي اعمر درج حيط. ما بيعرف وينك ولا ما كان يعرف وينك. حرب حقيقية. كلها مات. ها طب لعب اسعد. اسعد انواب. ها؟ هون مش رح نزلهم، قصدي لهول اللي عم تتعاملوا عندهم. لو قتلت ليش اثنين ما بقى مثل باتل سبوت. ستوب نزلت ليش؟ على فكرة اصلا ده لعب. ها؟ هو أصلاً. هلا بإنجلند مطرح. رجع تاني. أيوة تاني. طلبات. انت هون. حضرتك حرام الماتش، حرام حرام. بعد ايه؟ هتفضل تصور؟ مش حدا نزلنا. Shoulder. جهاز طيار. tactical نظارة. سبايدر مان. من بعيد. تعال اخضر. أول شي ننزل لا بس يكون بعد غير SMG. فوق. اوه SCAR كيف صار. في هناك trap. شايف؟ ال chest بدي اخذ اول شوي. يا هو كان على التخت؟ انا قاعد كسر. اكثر منطقة فيها كسر. في rift هون. ممكن يكون في. حتى لو فيش rift يروح عادي. وصلوا ها. كان في قنابل بتذكر هون استعملهم لفوق عشان تاخذ اطلع. ايوه وبستعمل سبايدر مان. يلا باخدها احلى. في chest هون. بعد في chest بس فوق بروح. wow. كلناه في rift. نطة؟ حط الكاميرا. ايه عم بكون هون في بعتقد. لا شو حط وقعت. خليني قربت اصلا بس اخد rift احسن. حتى اذا مانك رح اخدها لانه قنابل؟ حتى اذا اخذتها بربح تحدي. لعبنا 2 بعد شغلات 5 ساعة بهرب زهقت انا عبالي. لو انا عم بلعب شغلات الارض. فكرت كم واحد سألتني هاي؟ ايه في حدا، في حدا. سوينا شوي. في تحت خبى بهون. هي شفتها؟ ماما اللي ضدي، ماما برنا قوي. يا رب كسر من الأنوى مناب. قريتها. تطلع نوبة هادي؟ خليك العب. كيف تلعب؟ يا رب. اوه قنابل حلوان. لا خليها معك. خدهم. مش لازم القصة الوقت اللي قتلته انا، واذا اخدت قتلت 3. 73 15 قرآن. شو يكونوا في المهديد. شالوها؟ الله. اليوم؟ انتوا عم تلعبوا يعملوها صح؟ فكر اطلع لفوق والبت. كان في حدا هناك. يا جماعة مش فض. انا اشتغلت انا 3 4 5 خميس جمعة اشتغلت 4. اوكي البد هون. ان شاء الله تيجي زون عندي يا رب. اتركها. اوكي بينك. واحد. شو بلعب هذا؟ بلعب دق بقول لك شو اذا عندي البيت؟ انت شو ترى شو فكر حالك؟ شو 10 تطلع معي. خليني شفت حدا مرق هيك ضرب مطول. ان شاء الله يا رب يا رب تجي الزون عندي. انزل افتح ال drop. ما خايفين حيكون حدا شايفه غير الاضطرار. ايش عامل امبارح؟ لو في اخذ high ground كنت فرمت. لا اخذ بعد فوق بلا ولا خذ قلباتك. بعد 8. واو مش حدا. عاملين هيا هيا شفتوا؟ هيا بس قلبه تخيل كأنه شايفنا. ايه كأنه شايفنا. شو عم تعمل؟ شو عم تعمل؟ والله شايفني شو هاي. عم تخترع؟ ما تروح sniper من قلابك. شفت شايفني. من قلابك يا ويلي شو noob يا ويلي. مو أول ما هو بدي قال شو تعمر. واحد بآسيا. خدني انه واحد بآسيا. ما كان في واحد وراي وقف واحد كان هذا كان شايفك هذاك الا بدك تعمر انه انت شو بتعمر يابا؟ شو هالاهبل انت؟ ناطيلك تروح sniper. noob noob. يا الله انا قلت اروح. كان عم تحضرني يا اسعد؟ كم واحد كان عم يحضرها؟ واحد. كم ولا واحد ما بين. ولا باين شو عندي. طب انا حضرت. شوف على التليفون التاني. نزل سلطة. حدا معه SCAR هون. هي حد. ايوه ايوه. هي فوقي، هي فوقي. هذول ينزل ما عاد تتحرك. وقف وقف ناطرني اطلع. ما تطلع. ناطرني. هي هو نزل، قرب، لزق. قتل الشيخ علينا. هيك. شوف بس. في واحد طار بال rift. بعده. معيش قنابل. يا قرب. هذا لا قنابل، عوف لله. ايوه يا عيني عاوز. بدي دم. والله ال tactical منيح. شفت في bandage وين بس ما بعرف. كان في bandage مطرح هون. والله كان في bandage بتذكر. خايفين يطرقوني شيخ. وافق. بس لا ما تطلع تلفت، روح لورا، روح لورا. يا رب يا رب لقي bandage. راح لهونيك بعتقد في slurp هونيك. مهم shield في هونيك. يا رب يا رب يكون slurp يا رب. شو يكون slurp؟ يا الله big shield. يلا منيح. ليك هلا لا قتلتهم بتنزلهم صح؟ يا رب يا رب بعد قتل شي واحد يا رب. قديش اتلبك. في عالم. ايه ايه شفته. شفت له من ورا. ها؟ معيش خشب كتير ولا شو؟ طالع على الجبل. اطلع من هون؟ لزقوا حالهم. لا غلطت بالمفرق. يا رب يطلع لي شي واحد نوبك. طب شو بديش اروح لوت الفتح حتى اشوف. المشكلة معيش رصاص كتير. والله ليه اخدتش هذاك السلاح الكلاش. ممكن التعمير. هيا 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 قوس. موطي. هلا بشوف هيك بيوقفوا هيك. روح خلي اخي هلا هلا اطلع اطلع له. اول ضرب ضرب عشان تصيبه. هيك هيك هيك. تتلبى. هي طالعة. وقعي وقعي بس يا اخي والله وقعي. معيش معاش معي. طب اطلع خلي عمر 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 بيت. مرة قلت لك tactical. دمه بعد 70. بس والله قلت لك حرام. tactical اسرع من ال pump. ما هو شو اول حيلا مصابة، اول مرة، ثاني مرة حيلا مصابة. بس أنا عصام. نص الصوت انت ما صرت روح. شفتوا أنا animation من أول مرة كنت شايفة. والله. شوف كانوا عم يحضرونا كثير عالم. بعت ال link لحدا صور. مش مكتبة. بتصور اللعبة. أخرى الجالكسي خلينا أكمل شروط الجالكسي. انزل سيلفي. شو كتير عالم بتلفز ها؟ حدا حد خفيل شوفني من هون. قرب. اجا اجا. وينه؟ مش ناوي تيجي انت؟ اوس. خلص طلعنا، ضل يعني. خلصنا جلعة بدي اقتله. طب وين؟ صوت أواس فوق. علو بالفوق. في حدا فوق عم بيعمر. طار بالريف. اوه طلع لهم. وقعة. شو؟ شو ايه؟ حياة اختي دم واحد. والله ما بيعمل شيء. كان season 3 بيلعبها. والله season 3. ايه بس انت يا حمار. اقدر يا عم اقدر. مظلوم حرف قتل ثلاثة. هلا معك بسبعة وقاعد تتقوسني. محمد تعال. معلش. بدي العب بعد 10 دقايق. يلا يلا العب قدام. بلعب قدام اذا خلص انسى. اذا خلص بتخسر. بتنزل ما بس. نزل. حلوة بقى بحبها. ايش؟ بدك تكتب خلاص؟ إذا بخسر يروح عليا. هاي البيت حبوش حبوش انزل عليه. شنو دمار؟ يا الله فيش حد. كان نشوف حدا ولا؟ أنا شفت حدا. chest مش مفتوح؟ قرب. لا مفتوح. حسيت قلبي شفت حدا أنا. لا فيش حدا. MG عندي. اوه. والله اول واحد بيسوق. اول شيء وروح في الميت على بدي shield بعد. اول شيء روح على Loot Lake. Loot Lake قصدي. ماشي، هطلع لك. يا رب يطلع لي شي quick shield او mini shield يا رب. شو هاي رح تطلع لي mini؟ شيء. ال chest فوقي دغري، عرفت لا؟ يا قبرني الله.